السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. في هذا الفيديو سأتكلم عن بيكربونات الصوديوم المعروف بصودا الخبز. هناك استعمالات كثيرة لصودا الخبز في الطعام وحول البيت، ولكني في هذا الفيديو سأتكلم عن تجربتي الشخصية لاستعمالات صودا الخبز. الصودا سعرها رخيص وموجودة بكثير من البيوت وآمنة جدا حول البيت والأطفال. تقريبا معظم أنواع الفاكهة والخضروات يوضع عليها مبيدات حشرية وحتى العضوية منها، ولكن بكميات أقل بكثير. أنا عادة أضع الفاكهة والخضروات التي تكون المبيدات الحشرية عالقة عليها مثل التفاح والفلفل الحلو وغيرها بوعاء من الماء، وأضيف إليها تقريبا ملعقة كبيرة من صودا الخبز لكل لتر من الماء، وأدعها لمدة 15 دقيقة ثم أغسلها بالماء. ولتنظيف الفاكهة والخضروات الكبيرة أخلط ملعقة ماء كبيرة وملعقة صودا كبيرة، وأدعك حبة الفاكهة أو الخضار بهذا المزيج. طبعا هذه الطرق لن تزيل الكيماويات التي امتصتها الفاكهة والخضروات من التربة، ولكن على الأقل تساعد في إزالة الكيماويات والأتربة التي على سطح أو قشرة الفاكهة أو الخضروات. وحتى الأبحاث العلمية الجديدة أثبتت بأن صودا الخبز هي أكثر الطرق فعالية لإزالة بقايا المبيدات الحشرية. وطبعا عندما تضعي الفاكهة والخضروات في الثلاجة وهي نظيفة، يستطيع أفراد عائلتك وخصوصا الأطفال أن يتناولونها ويستمتعوا بها وأنت مطمئنة. صودا الخبز تساعد في عملية الهضم وتخفف حمض المعدة. إذا أصبت بحرقة، ضعي نصف ملعقة صغيرة من صودا الخبز بكوب من الماء ثم اشربيه، فإنها تساعد في الحال لتخفيف الحرقة، ولكن لا يجب استخدامها بشكل يومي ودائم لأنها تحتوي على كمية عالية من الصوديوم وممكن أن ترفع ضغط الدم. طبعا إذا كانت الحالة مزمنة يجب أن تستشير الطبيب. للاستخدام في الثلاجة بكل بساطة افتحي علبة صودا الخبز ثم ضعيها في الثلاجة ودعيها لمدة 3 أشهر أو أقل، ثم غيريها بعلبة جديدة، فإنها تمتص جميع الروائح الغير مرغوب بها في الثلاجة. لتنظيف الأسنان، ضعي القليل من الصودا في وعاء صغير ثم اغمسي فرشاة الأسنان مع معجون الأسنان بصودا الخبز التي بالوعاء، ونظفي به أسنانك مرة واحدة في الأسبوع. لا تفعلي ذلك يوميا لأنه يؤثر على صحة وسلامة مينا الأسنان. رغم أني أستخدم منظفات عادية في الحمام والمطبخ، إلا أني أنظف وأطهر أيضا بصودا الخبز، وفي بعض الأحيان أستخدم معهم الخل. وفي المطبخ مزيج من الصودا والماء يسهل جدا في تنظيف الأوعية وإزالة الزيوت وبواقي الطعام منها. ووعاء الطبخ الذي يصعب تنظيفه، ضعي فيه كوب من الماء وملعقة كبيرة من صودا الخبز، ودعي الماء يغلي لعدة دقائق ولكن لا تدعيه يجف. وعندما يبرد قليلا نظف الوعاء بشكل عادي. طبعا يوجد استخدامات كثيرة لصودا الخبز، ولكنني أردت أن أتكلم عن تجربة لأني متأكدة من النتيجة. وشكرا على متابعتكم. من فضلكم اشتركوا بالقناة وتابعوني بفيديو جديد، ودمتم في أمان الله.